بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. هلا ما أعتقد الله الله الذي خلق فسوى. أيوة كده. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. أيوة حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس